Salam alaikum, مرحبا بكم مرة واحدة أخرى في قناة كيري سي شيماء et bienvenue sur ma chaîne. دونك هذا النهار هذا غادي نوجدوا ان شاء الله بحول الله رغيفات العيد. معروف بان دائما كيقولوا فيها رغيفات المعسلين، يعني كل واحد كيفاش كيقولوا، ولكن بلوبار دو طون في المغرب كيقولوا لهم رغيفات. دونك اون فا باسي ديريكتومون لي زانغريديون ما نطولش عليكم. هاد الرغيفات هادو كنحتاج لهم هنايا واحد انا هنايا دوبلت لا كونتيتي، ولكن نتوما ديروا لا موتي، لان لا موتي ديال هاد لي زانغريديون نعطيكم غادي يعطيوكم تبارك الله، زعما يعطيكم الكونتيتي كاين بلوس انا عجنهم انا وختي كيف حتى اختي غتربي لدارها. دونك دوبلت لي كونتيتي. هنا عندي 4 المعالق كبار ديال الشنجلان اللي هو مطحون، ما حمرته ما حتى شي حاجه، يعني عادي، يعني هي مغسول ومن بعد ما يتنشف وطحنوه. بيان سور انا كنقول لكم هنا عطيتكم دوبل لا كونتيتي، نتوما ديروا لا موتي. عندي هنا 2 معالق كبار ديال السنيده، سكر سنيده، لا ميم شوز بوغ النوا، ما حمرته ما حتى شي حاجه، بقشورو طحنته. 4 المعالق كبار ديال الطحين، 2 المعالق كبار ديال الزبده اللي كتكون مو بحراره ديال المطبخ، 2 ديال البيضات، 2 معالق كبار ديال الخل الا كيبان لكم هنايا، شويش ديال المسكه حره، نص كاس ديال مزهر، 2 كويار سوب ديال الزيت المائده، الزيت العاديه باش كنطيبو، اي اون ميم طون هنايا بانسي دو سيل اي ساشي ديال لا لوفور شيميك. الوغ انا ملي قلت لكم هنا ساشي ديال لوفور شيميك بالنسبه لي درتو بوغ 500 غرام، هادشي كنقول لكم بوغ 500 غرام ديال لا فارين. الوغ بوغ فو الا بحال دابا بكم 3 4 5 حتى 5 بيرسون غادي ديروا 250 غرام ديال لا فارين، وغادي ديروا لا موسي ديال هادشي كامل. دونك دابا غادي اون فا باسي ديريكتومون باش نعجنو. دونك فوالا انا كما شفتوا انا ديجا درت الكسعه ديالي 500 غرام ديال لا فارين، ما محتاجيش فينا ندير عاد سوبيار وعاد نخوي، سي با لا بين، ندوزو ديريكتومون. دونك دابا غادي ندوزو نيشان ونديرو لي زانغريديون ديالنا. غنبداو سميتو سنيده، الشنجلان، النوا. هذا النوا هنايا عندي زايد شويش، دونك غنخليه ان تي بو، ولكن راه القياس نيشان ديال 4 كويار. غادي نديرو هاد المسكه الحره اللي قلت لكم، لو بانسي دو سيل، جوست بانسي سيل باش كنهرسو ديك الحلاوه من بعد باش غادي يصفاو في العسل. لا لوفور شيميك. فوالا دونك غادي نخلطو هاد لي زانغريديون اللي هما ناشفين كوم سا، ومن بعد عاد غنديرو ان تي طرو في الوسط، حفيره في الوسط، باش غادي نزيدو البيض ونزيدو المسائل الاخرى. هادو نورمالمون كاينين واحد الرغايف اللي هما كيتعجنوا بواحد الطريقه واحده اخرى وكيباتوا ليله كامله كيرتاحوا في الثلاجه، ولا غدا اللي عاد كيصوبهم بنادم. هادو غادي نوريكم واحد الطريقه اللي هي زوينه باش ما غاديش تحتاجوا بانكم تخليوها ترتاح بيان تبات بيان، غادي نخدموها بحال الشكل ديال لاباط فيرتي. دونك هنايا غادي ندير الخل، المزهر، الزيت. انا قلت لكم 2 معالق كبار، المهم انا محتاجيتش ندير معلقه، ولكن حبيت نتوما ديروا معلقه، انا كندير عيني ميزاني، بغيتو ديروا معلقه خدموها. الزبيده 2 معلقات كبار ديال الزبده اللي كتكون بحراره المطبخ، خرجوها قبل الا كانت في الثلاجه. وغادي نديروا هاد 2 ديال البيضات، وبيان سور غادي نجمع بهذا الشيء. ابخي غادي نحتاج الماء دافي باش غادي نجمع العجينه ديالتي. دونك دابا غادي نبدا بسم الله، غادي نخلط. وحاجه وحده اللي غادي نقول لكم، هذه ما كتحتاجش للعريك، يعني جوست تشمعوها ستوب، لان من بعد الطريقه باش غنخدموها هذه كاين الطريقه باش غنعرقوها من بعد، بلا ما تعطيو جهدكم في العريك. الريحه ديال لي زانغريديون طالعه زوينه ديال الشنجلان والمسكه والنوا اللي هو اللوز. دونك دابا غادي ناخذ الماء ديالي، انا راني درت هنا ماء دافي. سينو الا كانت بحال دابا شي منطقات اللي كيكون فيهم الماء ديجا راه دافي من البسبوس من الروبيني، سي با لابين بانكم تدفيوه. دابا راه تيسخن الحال شويه. دونك انا غادي نكمل هكا، الا ما غادي نجمع العجينه ديالتي ما ترباش قاصحه بزاف، اي اون ميم طون ما تكونش خفيفه. فوالا هانتوما كما كتشوفوا كترجع بهذه الطريقه هذه. شفتوا كي كندخل صباعي كما قلت لكم ما كتجيش قاصحه، او ما كتجيش ديك الشريه ديك الجراوه اللي كتلصق في لو بلون دو طرافاي. دونك دابا لا بروميير دي شوز باردون غندير لها غير هكا بصباغي، غادي نحاول نطلقها. غادي نشد الدلاك ديالي وغادي نحاول نطلقها بهذه الطريقه، ومن بعد غادي نرش رشيشه بالمايزينا.
يعني المايزينا غير شي خفاف، ماشي شي رشه اللي هي بزاف. هذه باش قلت لكم انا سي با لا بين تحتاجوا بانكم تعبكوها، لان غنخدموها بهذه الطريقه هذه بحال لاباط فويتي، يعني كتخدم راسها براسها. دونك دابا غادي نرش رشيشه هكا خفيفه بالمايزينا. نتوما شتيو لا كولور ديالها كي كتجي باينه مقومه غزاله. هادو هما الرغيف ديال العيد والا فلا. دونك غنديرو هكا ونرشو عاوتاني واحد شويش بالمايزينا ونديرو كومسا. نقرب لكم باش تشوفوا. اي اون ميم طون نرش رشيشات بالمايزينا، يعني رشيشات غير خفاف كما كتشوفوا، ماشي ما كنكثروش بزاف. اي اون ميم طون كنرجعو كنطلقو وما تخافوش راه غادي تطلق لكم فاسيلمون، لان باش قلت لكم ما تربيوهاش قاصحه ولي زانغريديون اللي فيها كيعطيوها الطوع بانها كتطلق بسهوله. هانتوما كما شفتوا ما كتلصق في لو بلون دو طرافاي ولا حتى شي حاجه. دونك جو في كونتينيي افيك سيت فاصون بنفس الطريقه. غادي نطلقها من بعد غادي نتنيها لا دوزيام فوا الا تروازيام فوا. فاش غادي نطلقها غادي نبدا نيشان التقطاع ديالها. هذه لا ميم شوز. غادي نرشو الشاشه كونسا بالمايزينا بهذه الطريقه نتنيو اي انسي دو سويت. دابا غادي نخليها جوست واحد 5 مينوت على ما نرد الزيت ديالي تقلى، و اون ميم نرد العسل ديالي باردون الزيت ديالي تسخن ولا العسل ديالي تيتسخن، وغادي نطلقها وغادي نوجد الشجره. انا باش كنصوب الحوايج باكله غادي نوريكم الطريقه ديال التقطاع ديالها. دونك ا تو سويت على ما نسخن الزيت ديالي. دونك فوالا ها نتوما شفتوا الطلقه الثالثه، يعني بعد ما تنيتها دو فوا لا تروازيام فوا طلقتها بهذه الطريقه. يعني ليبيسور ديالها يجي تقريبا 1 سنتيم، ما تجيش غليظه بزاف ومنتو ما تطلقوهاش بزاف. يعني ديك ليبيسور ديال 1 سنتيم وحبسوا لان هي في القليان راه كتنفخ واحد الشويش. انا نوريكم طريقه القليان ديالها باش كتنفخ، يعني لاستيوس باش كتجي منفوخه ومزيونه. يعني كنصوبوها بهذه الطريقه. جو بونس بان راها نزيدو لها واحد طلقه باش ما تجيناش عاوتاني غليظه بزاف. يعني كنصحكم تجربوا هذا الشكل ديال هاد الرغيفات هادو، شكل مزيون براتيك و سي فيت في بيان في. يعني كي كتقطعوها كي كتقليوها. دونك غادي نحاولوا نحيدو هاد لي كوطي هادو نحطوهم في قنيت بيان سور من بعد، ولا بد غادي نعاودو نصوبوهم. دونك نحيدو حتى هادي باش تجينا التقطيعه نيشان. دونك التقطيعه غادي تشوفوا انا غادي نوريكم هنايا على حسب انا ديالي. هانتوما انا بحال دابا غادي نديرهم موين بهذه الطريقه هذه. حبيتو نتوما تكبروهم ليسونسيال نوريك لكم الطريقه ديال العجينه، والشي الاخر كيبقى لكم كيسيون شويه تصغروا تكبروا. انا غنقطعهم دي كاري، حبيتو نتوما تقطعوهم بشكل واحد اخر يا با سوسي. فوالا بهذه الطريقه هذه. اي ابخي غادي نقطعهم هكا. الزيت ديالتي راه كتسخن اون ميم طون باش كينسالي التقطاع ديالهم. غادي ندوز نيشان القليان. فوالا دونك انا غادي نكمل التقطاع ديالي هكا، وغادي نجمع ديك لي شوت اللي بقاو في القنت غنجمعهم اون بول عاوتاني حتى نعاود نطلقهم. احنا غنبداو دابا في القلي. كيما شفتوا المقله ديالتي انا راه عمرتها مزيان بالزيت وخليتها حتى سخنات مزيان بيان كوم الفو.
دابا غادي نحطهم، ولا ميثود السر ديالهم بانكم كتقلبوهم سور لو شون. بعد ما كتحطوهم كتشدوهم وكتقلبوهم بهذه الطريقه هذه باش كيجيو خاويين من الداخل وكيجيو مزيونين. اي بيان سور العسيله ديال التيها انا مصوباها هنايا مسخناها حتى هي، وغادي نكمل القليان بهذه الطريقه هذه. دونك انا غنكمل القليان ديالي ونتلاقاو ابري. ها هما دو رغيفات ديالنا معسكين كما كتشوفوا. من بعد ما قليتهم راني وريت لكم لا ميثود ديال القليان، كتقلبوهم سور لو شون باش كيتنفخوا، ومن بعد كتكونوا حاطين حداكم العسيله كتسخنوها، كتطلوهم في العسل، ما كتخليهمش بزاف ماشي بحال الشكل ديال الكريوش ولا ديال الشباكيه. سور لو شون اون فوا كديروهم في العسل كتهزوهم سور لو شون باش ما كيوليوناش عاوتاني مزعلكين بزاف مصوبين. ومن بعد انا درت لهم النواء فيلين، نتوما ديروا لهم الجنجلان، ديروا لهم اللي حبيتو اللي موجود عندكم في الدار. جيسبر بان الوصفه ديال هاد النهار تكون نالت الاعجاب ديالكم. هادو الرغيفات كما قلت لكم ما فيهمش تمره، صوف بانكم كنطلقوهم بحال لاباط فويتي راكم شفتيو سي فيت في بيان في، ما كياخذوش لو طون، يعني تصوبوهم في لا ديرنيير مينوت وكيعطيوكم كونتيتي. دونك جو لايس غنقول لكم عيدكم بركم سعود. ريستي توجور سور ما شين، توجور معكم الجديد دي روسيت اللي غادي يكونوا غادي يعجبوكم، غادي يكونوا في المستوى. دونك جو فوز امبراس ونقول لكم نروح واحده اخرى ان شاء الله.